الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن لا أقسم بهذا البلد وأنت حل ووالد وما ولد خلقنا الإنسان في كبد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن يقدر عليه أحد. يقول ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلو اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسول